شكرا على الغنايه التونسية، مزيانه حلوة برشا برشا. الله برشا. يخليك يا سي عبد الرزاق. نختم معاك وحيده، نقول لك نورتنا في السهريه على التلفزة تي في، ونخلي لك الكلمه، شكون تحب تشكر، شنو تحب تقول، طبعا خلي لك الكلمة لك انت. Bon، سي عبد الرزاق، الشكر الكبير لحضرتك لانك استضفتني في البرنامج هذا، وانا سعيدة جدا اليوم اني معاكم في l'émission هذيا. تحياتي ليك كبيرة برشا وتحية للجمهور، تحية والله العظيم تحية كبيرة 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 للجمهور، شكرا. وتحية للاساتذه الحاضرين معنا اليوم، الفنانة ابتسام، ونحييكم زاده، وشكرا على ارائكم فيا. وشكرا سي عبد الرزاق زاده على كلمة انت قلتها عجبتني برشا برشا برشا، قلت لي انت يا وحيده بالنسبة لي اليوم اكتشاف جديد، لانك عجبك صوتي وكل هذا الكل انا يفرحني اليوم. شكرا وبارك الله فيكم. بارك الله فيكم. وحيده طاهر، الفنانة اللي جاتنا من سيدي بوزيد. الى فاصل ثم نعود مشاهدينا الكرام. والسهرة تحلى.